والله سيدي. شكرا. مع السلامة. وقلت مشتبهين، قالوا لي مريض وقلت مشتبهين، يا مرض اللي يصيبه والطبيب حسين. عيش. قالوا لي مريض وقلت مشتبهين، يا مرض اللي يصيبه والطبيب حسين. باكر من يجي عاشور ياهو اللي يبكي العين. تعيش ابو عباس. باكر من يجي عاشور جاياهو، وشلون يطيح السيد والعباس يتجي ليش؟ شلون يطيح السيد والعباس يدجي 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 ليش؟ شلون يطيح السيد؟ يا بلد لما شافني. وسع شوي بعد. سيد جاسم يقول لما شافني الدكتور صفن وبحالي تحير. سيد جاسم يقول لما شافني الدكتور والله صفن وبحالي تحير، يا سيد صعب مرضك قال وعليه ما ظنتي يقدر. قلت له شبيك، قلت له شبيك يا دكتور؟ سيد جاسم انا وخادم المنبر. قلت له شبيك يا دكتور؟ سيد جاسم انا وخادم المنبر. خسن خهسن خ ابو فاضل وحشمه بزينب ويحضر. هسه هسه هسن خ ابو فاضل وحشمه بزينب ويحضر. وقلت له قضاها، قلت له قضاها عليك بداع زينب. قلت له قضاها.